عرفتي مول الصداع داخل سوق راسو، شي وحدين يخرج لهم العقل. تخيلوا معايا ما تكون لا قاري، لا عندك شي صنعه، لا عندك شي لغة، لا عندك شي مبدا، وتدخل شي دولة عندهم الغاز والبترول وتكحط الماء، تكحط دين مو على الاخر، وبنادم عندهم كيضرب العدس. انا كنت كنضحك عليه وكنقول عليه الرخيص، ساعة ملي فهمت الاستراتيجية ديالو والله ما رخيص، وحق الله الا غالي وتقام عليهم غالي. عرفتي اغلى واحد على وجه الكره الارضية، مرضي ربي عطاه هذاك الرزيق وبصحته. شوف شوف سمعني شنو نقول لك، غاسير وبقى في هذاك تندوف على لين واحد 70 سنة اخرى بصحتك وبراحتك. ولاد الرحام لا رجاله، والله الا رجاله وما يوصلهم حتى واحد في الرجله، كيخرجوها من فم السبع. شوفوا هذا شطح ليا دولة قارة على قد مجعد الله، شطحهم. 45 مليون جزائري كلهم خدامين عنده، كلهم غتلقاهم عندي دابا في الكومونتيرات. ما كاين عاش غالي عاش غالي، والله العظيم الا غبر عليكم هاد الغالي. ولد الرحامنة راجل ونص، كحط ليا دولة الخرائز. كول مع راسك اخويا، كول وتمتع، رزقك هذاك عطالك الله، مالك عايش واكل شارب من الزهم مفوج، عايش فوق فيكيك، اش بغيتي؟ رزقك هذاك عطاه لك الله، بصحتك وبراحتك. المهم الناس مساكن ما لاقين لا عدس لا سكر لا اتاي لا زيت لا حليب لا بنان لا تفاح لا خضرة تحمر الوجه، وانت ممتع. النهار تفطر لك غير بالشوا، تغدى بالشوا، وتعشى بالشوا. هما الناس مكحطه او ولاو يعبدوك. سال الله يعطيك الصحه. ولد المغرب قح اخويا، عيش الحياة عيش الحياه، وطلع طلع في هذوك المساكن اللي عندك تما في المخيمات تما، طلع فيهم شويه. خذ كحط الزبل وطلع فيهم، ولا شط شي حاجة خبيها من بعد، خبيها لك من بعد، وبصحتك بصحتك اسيدي بصحتك.